كارين أخصائية الشم كما يطلق عليها في لغة مهنة العطور، هي إحدى المبدعات في مجال تركيب العطور. أداة عملها الأساسية هي أنفها، به تتحسس الانسجام والتألف بين العطور، وبه أيضاً تلتقط الروائح المتنافرة. روبرتي أحد العلامات التجارية العالمية في مجال صناعة المواد الأولية للعطور. مقرها هو مدينة غراس في الجنوب الفرنسي، وتعتبر عاصمة العطور في العالم. منذ بدء الحديث عن قانون أوروبي جديد متعلق بصناعة العطور، اجتمع المزارعون والصناعيون وتجار العطور في هذه المنطقة رائحة المشاكل التي قد تدور بمصالحهم. تقرير علمي يزيد على 300 صفحة، موضوع على طاولة البحث في المفوضية الأوروبية، يقترح حظر 3 مواد طبيعية مسببة للحساسية ووضع قيود صارمة على البعض الآخر. فهل يمكن لخبراء العطور أن يجدوا بدائل؟ سنفقد بعض الجماليات والغنى في العطور، ذلك شبيه بأن نسلب رساما أحد الألوان الأساسية وأن نحرم موسيقيا من أحد العلامات الموسيقية. هذا حقا مؤسف. لنذهب إلى مدينة مونتيغور سور لوزون. الهواء في هذه المنطقة مشبع بعبق الزهور. كريس المدير الشاب وسائق الجرار قلقان بشأن أمرين. الأول هو العاصفة التي أعلن عنها في نشرة الطقس بعد الظهر، والثاني هو إمكانية أن تحظر المفوضية الأوروبية مادة الكومارين المستخرجة من الخزامة، والمدير الشاب متخوف جدا من نتائج ذلك. التوجيهات التي تتم دراستها بشأن الحساسية ستكون لها نتائج كارثية على استخدام المواد الطبيعية، لأنها ستحد من استعمالها لدرجة تجعل 90% من المواد الأولية الحالية غير قابلة للاستخدام، ما سيجر العطارين على إعادة النظر بجميع تركيباتهم. هل يجب منع الفول السوداني من أوروبا إذا كان يسبب الحساسية للبعض؟ هذا بالفعل شيء غبي. في مدينة ليون الأمر أصبح جدياً. الجمعيات التي تعنى بأمراض الحساسية صرحوا أن التواجد الكبير لمعطرات الجو في المحال التجارية والأماكن العامة بدأ يشكل مشكلة حقيقية. 2% من الأوروبيين يعانون من الحساسية. أنيس مثلاً تتحسس من العطور. كل مواد العناية الشخصية كالصابون أو المرطبات تشتريها من الصيدلية، لا تذهب إلى الأماكن العامة مخافة استنشاق عطور الآخرين. الروائح تسبب لي صداعا فوريا في الرأس، ثم أشعر بحكة فورية في جلدي، ذلك يحرجني جدا. معطرات الجو تستخدم أكثر فأكثر هذه الأيام، وهي صادمة ورائحتها قوية جدا. أستطيع أن أقول إنه يجب إلغاؤها بل ومنعها تماما في بعض الأماكن. لنعود إلى غراس عاصمة العطور الفرنسية. نحن في حقول الخزامة. في فرنسا وحدها يوجد ما يقارب 2500 مشروع لزراعة الخزامة. في غراس الحياة كلها تدور حول العطور. روبرتي تعد من العلامات العملاقة في هذا المجال. أسست عام 1850 ولها 22 فرعاً حول العالم. رأس مالها يصل إلى 400 مليون يورو. التقرير الأوروبي شكل صدمة للناس في هذه المدينة. 179 مادة طبيعية مسببة للحساسية وضعت في لائحة من أجل تقييد استخدامها أو الحد منه تماما، ما قد يكلف هذه الصناعة الفرنسية العريقة 100 مليون يورو كي تتكيف مع الشروط الجديدة. المواد المسببة للحساسية تشكل جزءاً من صناعة العطور. كل العطور ستختفي إذا ما طبقنا حرفياً اقتراحات اللجنة العلمية. لن يكون بالإمكان الحصول على العطور التي يدخل الكحول في تركيبها أو تلك التي تركب من المواد الطبيعية. ستموت هذه الصناعة لأننا لن نستطيع استخدام الياسمين أو الزهر أو الصندل أو النارنج. كل هذه المواد الطبيعية الضرورية لن يعود بالإمكان استخدامها. نحن الآن في ساناري سور مير في بيت باسكال. هي ناشطة ورئيسة في إحدى الجمعيات الفرنسية التي تعنى بالوقاية من الحساسية.
اهتمامها بهذا الشأن أتى إثر وفاة ابن أخيها الصغير الذي أكل بدون قصده قطعة من جبن الماعز في مطعم المدرسة، ما سبب له مضاعفة أدت لوفاته. الحساسية على الأطعمة أو الروائح بالنسبة لباسكال هي شيء واحد. الحساسية من العطور في تزايد منذ عدة سنوات. الناس يحدثوننا أكثر فأكثر عن حالات إصابة بالحساسية. من المهم كتابة المكونات التي يتألف منها كل منتج، حتى ولو كان من السهل التعرف عليه من قبل أي كان، ولا يجب استخدام الأسماء العلمية بل الأسماء التي يفهمها الجميع. في مركز الاختبارات على النباتات العطرية في مانوسك قابلنا بيرت، هو أيضا قلق من التقرير الأوروبي الذي نوقش في بروكسل. بالنسبة له منع مادة الكومارين المستخلصة من زيت الخزامة سيكون له تبعات سيئة على جميع العاملين في مجال العطور. المشكلة ليست معرفة ما إذا كان الكومارين بحد ذاته مسبب للحساسية أم لا. ما هو مهم هو وضع خلاصة الزيت على الجلد مباشرة، وعندها سيعرف المستخدم ما إذا كان يتحسس منها أم لا. هناك أناس يستخدمون هذه المادة منذ قرون ولا يتحسسون منها، والآن بعد وضعها يمكن محاكمة المنتوج بمجمله وليس المركبات التي يتألف منها فقط. لنعد إلى غراس. المدينة تنوي أن تقدم طلباً إلى اليونسكو لتحمي تقاليد وأسرار العطارة وتضعها ضمن قائمة التراث الثقافي اللامادي للإنسانية. منتجو الخزامة ينوون فعل الشيء نفسه بالنسبة لزيت الخزامة. في المتحف الدولي للعطور نتعرف أكثر عن السمعة العطرة لهذه المنطقة. العطارة نشأت بفضل صناعة أخرى وهي دباغة القفازات، وذلك يعود إلى القرن السادس أو السابع عشر. فقد كانت الملكة ماري أنطوانيت ترغب بارتداء قفازات معطرة. في الماضي كانت رائحة الدباغة كريهة، وصناعة العطور كانت نوعاً من محاربة تلك الروائح. بينما كريس منشغل باستخلاص زيوت الخزامة، المفاوضون الأوروبيون في بروكسل منشغلون بإيجاد حل وسط. يبدو أن العطارين سينجحون بإزاحة الاقتراح الذي يقضي بتحديد كمية الكومارين و20 مادة محسسة أخرى، 3 مواد سيتم حظرها. تحديد اللوائح لبعض المواد الخطرة يعد أمرا جيدا، لكن لا يجب منع الناس من المبادرة أو اتخاذ القرارات عنهم. ماذا يجب أن يأكلوا أو يرتدوا أو بماذا يجب أن يتعطروا، فذلك سيفتح أبواب السوق الأوروبية للمنتجات الهندية والصينية التي ستستفيد من القيود الأوروبية لتعرض بضائعها في أسواقنا. إنها معركة تضارب المصالح بين الصناعيين الباحثين عن الربح والجمعيات المدافعة عن الناس الحساسين للروائح. القانون الذي سيصدر العام القادم يتوجب عليه أن يوائم بين مصالح جميع الأطراف.